حجرة عائشة رضي الله عنها وإذا أناس يصلون في المسجد صلاة الضحى قال فسألناه عن صلاتهم فقال بدعة ثم قال له كم اعتبر النبي صلى الله عليه وسلم قال أربع إحداهن في رجب فكرهنا أن ترد عليه قال وسمعنا استنان عائشة أم المؤمنين في الحجرة فقال عروة يا أم المؤمنين ألا تسمعن ما يقول أبو عبد الرحمن قالت ما يقول قال يقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ثمر أربع مرات إحداهن في رجب قالت يرحم الله أبا عبد الرحمن ما ثمر عمرة ما ثمر عمرة إلا وهو شهيد وما ثمر في رجب قط وبه قال حدثنا أبو عاصم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء عن عروة بن الزبير قال سألت عائشة رضي الله عنها قالت ما ثمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في رجب وبه قال حدثنا حسان بن حسان قال حدثنا همام عن قتادة سألت أنس رضي الله عنه كم اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم قال أربع عمرة الحديبية في ذي القعدة حيث صده المشركون وعمرة من العام المقبل في ذي القعدة حيث صالحهم وعمرة الجعرانة إذ قسم غنيمة أخرى. قال يا هذا أخرى قلنا إن لدينا اختلاف إليه قلت كم حج قال واحدة وبه قال حدثنا أبو الوليد هشام بن عبد الملك قال حدثنا همام عن قتادة سألت أنس رضي الله عنه فقال يا ثمر النبي صلى الله عليه وسلم حيث ردوه من القابل عمرة الحديبية وعمرة في ذي القعدة وعمرة مع حجته وبه قال حدثنا هربة بن خالد قال حدثنا همام وقال ثمر أربع عمر في ذي القعدة إلا الذي اعتمر مع حجته عمرته من الحديبية ومن العام المقبل ومن الجعرانة حيث قسم غنائم حنين وعمرة مع حجته وبه قال حدثنا أحمد بن عثمان قال حدثنا شريح بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن يوسف عن أبي إسحاق قال سألت مسروقا وعطاء ومجاهدا فقالوا اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يحج قال وسمعت البراء بن عازب رضي الله عنهما يقول اعتمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذي القعدة قبل أن يحج مرتين باب عمرة في رمضان وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن ابن جريج عن عطاء سمعت ابن عباس رضي الله عنهما يخبرنا يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم لامرأة من الأنصار سماها ابن عباس فنسيت اسمها ما منعني أن تحجي معنا قالت كان لنا ناضح فلك وهو ابن فلان وابنه لزوجها وابنها وتركنا بها